Décalé. قبامني كون positif، كون واقف، ماكش قاعد. déjà فما برشا métaphores في الكلمه، كما قلت انت من الاول. قوم، ما تهدمش، قوم ابني، قوم اقترح، قوم ابني فكره، قوم ابني مستقبلك، قوم ابني حلمتك. فز، تقعد، ثور، ثور بالمنطق انك تكون actif وفي créatif وتقترح حاجات. ثم حمله باش تصير في كامل الولايات، هي تصوير جرافيتي، هي تعلة باش نعرفوا بالمشروع هذا. في نفس الوقت نحبوا ناس من الولايات الكل تعبر على فكرة معينة من ال artistes اللي يكون من الولاية هي بيدها. كانت قبل باش نعملوا ستة ولايات، فوصلتنا برشا رسائل ان يحبوا يشاركوا برشا ناس، فثم concours تاع جرافيتي ساعة في كامل ولايات الجمهوريه. ال concours هذايا ال thème نتاعو شكون البطل نتاعك، خاطر l'action هذايا قوم ابني Heroes Build، شكون البطل نتاعك حسب رايك انت؟ ينجم يكون ثوري، فلاقه، sportif، واحد في الحومه، مراة كبيرة انت تقدرها، استاذتك، معلمك، المهن الاخرى زاد، مش كان الناس اللي محطوطة في الضوء، معنا نقولوا احنا star system ولا ممثل. نجم يكون ممثل انت تحبه، تحب تصوره وتعطيه hommage. donc هو concours في النهايه. concours تاع جرافيتي يهزنا من بعد ال concours نتاع مشاريع. حلو، في نفس الوقت يهزنا ال concours نتاع مشاريع. على خاطر sur internet، معناها على ال site نتاعنا وعلى قوم ابني sur فيسبوك ال page، باش ناخذوا مشاريع، المشاريع اللي هي مثلا انك تنظف. حملات نظافه، مساعدة اشخاص. اي، معناها ديما ال symbole يرجع لي اللي هو المعلم اللي بنى مسرح في المكتب نتاعو، هذاك عندنا احنا بطل. نشكروه على اللي عملوا ومستعدين نعاونوه زاد، نمشيو ندهنوا ونبيض ونصوروا حاجة في المكتب هذاك. المشاريع هذه كلها ناخذوها وما نقروش، احنا ماناش لجنه، ال vote يخلينا يربح مشروع، ياخذ جائزة ونتبعوه نحذيوه باش يكمل المشروع هذا. معناها جمعيات يبعثونا او اشخاص او ناس في الحومه هكا، groupe، نادي يحب يعمل حاجه، حاجة فايده للبلاد، انها تبني البلاد.